السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم Pink Ideas. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، طريقة حلا لذيذ جدا وسهل وسريع ويصلح رمضان، الله يبلغنا إياه وإياكم جميعا. فإذا حابين تشوفون طريقة تابعوا الفيديو. أول شي نضيف القشطة وبعد كذا التمر، موية والزيت والبيض والفانيلا طبعا، ونخلطهم مرة كويس. وأنا هنا نسيت أحط السكر فحطيته بعد ما خلطتهم، ونخلطهم كمان كويس. وبعد كذا نجيب في وعاء نحط السميد وال baking powder وفوق الخليط اللي قبل شوي خلطناه، ونمزجهم كويس. سهل جدا مزجهم وبسرعة يمتزجون. وفي صينية مدهونة زيت نصب الخليط ونوزعه لأنه ما يتوزع. طبعا الصينية ترى مرة كبيرة، الكمية جدا جدا كبيرة. وبعدين أنا حبيت أزينها باللوز المبشور وبالفرن وبالعافية. الطعم لذيذ جدا جدا، ما تخيلين هذه كلها ممكن يخلصها شخصين. وبس هذا كان الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، وأكيد اكتبوا لي تحت في ال comment رأيكم بهذا الطبق، ويا ريت تجربونه وتعلموني كيف الطعم اللذيذ.